أعوذ بالله. مش عارف اقول لك ايه. سامحني ارجوك. بقول لك يا سول الملاك، لو جاي تقول لي الكلام بتاعك دوت ودي مقدمة، فبوس رجلك الله لا يسيئك، ما تقولش حاجة. لا يا ابني، انا بتكلم بجد. انا فعلا ظلمتك لانك طلعت مش قاتل. يا عم ما تلعبش بأعصاب الله لا يسيئك. يا ابني انا عرفت انهم قبلوا الاستئناف، يعني محاكمتك هتتعاد، يعني ما ثبتش عليك انك فعلا قاتل. قول والمصحف، يعني هخرج من هنا؟ والمصحف يا ابني هتخرج من هنا وهتروح سجن عادي ومحاكمتك هتتعاد، يعني مش هتتنفخ. مش انت مظلوم برضو يا ابني؟ والمصحف مظلوم يا سول الملاك. يبقى تدعي ربنا كده انه يطلعك منها على خير، لانك اكيد لا سرقت ولا قتلت ولا كلت حق حد. بص يا سول الملاك، لاجل الحلفان يعني، عشان انا حلفت. هو انا كنت بهرب من الديانه والكمثريه. ايه؟ رجعت في كلامكم هتعدموني؟ لا بس قول لي، لما تبص في عين الكمثريه دول يوم القيامه هتقول لهم ايه؟ قاعد ساكت ليه؟ مالك؟ ما انا ما اعرفش حاجه عن العقد ولا الجواز، والله العظيم انا ما اتجوزت حد. عبد الصبور، مش كل شويه تقعد تلعب بينا. انا واقف معاك كل ده علشان العشره اللي ما بيننا، مش كل شويه بقى تلبس الوش الطيب وتعمل فيها مش فاهم حاجه. والله العظيم انا ما فاهم حاجه. انا حتى الاستئناف مش عارف اتقبل ليه. يا عم افهم بقى، ما هو الاستئناف اتقبل علشان العقد ده. المهم بقى، انا عاوزك لما تروح النيابه تحكي لهم على كل اللي حصل وتقول لهم ان انت اللي قتلتهم. اروح النيابه اقول لهم ان انا قتلتهم؟ انت مجنون يا جدع، انت عايز اروح النيابه اقول لهم ان انا قتلتهم؟ انت عاوز تلبساني اكتر ما انا لابسها. يا جدع افهمني بقى، انت هتخرج منها زي الشعره من العجين. بتحصل كتير دفاع عن الشرف. مش بتحصل؟ بتحصل. دخلت لقيت مراتك مع عشيقها، دمك فار، رحت قاتلهم ونخلص بقى. وبتقتلهم ونخلص بقى. هو انا رايح اجيب لبن؟ انا ما عنديش حل تاني. ما فيش حل تاني. اهدى عبد الصبور. انت بتهديني انا، ما تهدي ما المعامل. فيش حل تاني. خلاص يا استاذ، ما فيش زفت حل تاني. عرفت ان ما فيش حل تاني خلاص. ما فيش حل تاني. خلاص بقى. خلاص يا استاذ جبر اقعد. ما فيش زفت حل تاني، عرفت؟ اهدى عبد الصبور. لا انت اسكت، انت اللي بتعصبني. خلاص اهدى عبد الصبور بس. اهدى. قول لي بقى، اروح النيابه اقول لهم ايه بالظبط؟ ما فيش حل تاني. ما احنا دي خلاص خلصنا منها، ما فيش زفت حل تاني. اقولش على وكيل النيابه، اقول له ايه؟